مرحبا أصدقائي، رجعنا لكم بعد مدة طويلة، وأهلا فيكم في قناة لتعليم آلة البغلمة أو الطنبورة. آخر مرة كنا ننزل بالقناة بشكل مكثف كان قبل 3 سنين، بعدها نزلنا كم فيديو وهلا رجعنا لكم مشان نكمل التعليم. وإذا كنت مبتدئ أنت كمان راجع الفيديوهات من أول فيديو وراح تتعلم بشكل أكيد. واليوم كمان بشكل روتيني راح نعطي أغنية توبا جارا من بو. هلا راح نبلش يا شباب. مثل ما بتعرفون نحن نعتبر نظام البغلمة اللي علاماتها مبينة بالصورة، وين ندق على أي علامة. والبغلمة كمان بيبلش سلمها من تيل النصاني لما ندقه فاضي، هيك مثلا صول لا سي دو ري مي فا صول، صول فا مي ري دو سي لا صول. الغنية على الشكل الآتي: ري مي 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 ري مي ري فا مي ري مي ري دو دو ري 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 دو ري دو مي ري دو ري دو سي سي دو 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 سي دو سي ري دو سي دو سي لا لا سي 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 لا سي سي ري دو سي دو سي لا. طبعا أصدقائي هاي هي النوتة كتابية كمان من شان تقدروا تحفظوها، ونشوفكم بالحلقات الجاي. إذا عندكم أي استفسار أو سؤال أو اقتراح تقدروا تكتبوا لي بالتعليقات. في أمان الله.